السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي عالم ام نهال. نرحب كامل بالمشتركات القدم، نقول مرحبا بكم الف الف مرحبا، والمشتركات اللي التحقوا بنا جدد نقول لهم مرحبا بكم في قناتي، وان شاء الله تكونوا كامل بخير وفي احسن الظروف احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله عندنا وصفه تاع جلبانه مرقه حمراء بالقرنون. هذا هو. هنا في الاول نقيت القرنون باش ما يجيش الفيديو تاعنا طويل، خليت غير هكا شوية، خليت غير كيما هكذايا هكذا. نكملوا معاكم، نقي معكم. حبيت نوريكم غير حبه ولا زوج باش كيفاش نقوا القرنون للمبتدئات. تقريبا الناس كامل راهي تعرف تنقي القرنون. voilà نقية كيما هكذا. هكذا نقوه كامل هكذا. نحكم هنا الموس، هكذا نقيها كامل. نحو كامل هذاك القشرة العاصيه كامل نحوها. voilà هكذا نقيها من التحت. كاين القرنون هذا اللي يحشيه، كاين يحشي. اليوم انا ماشي راح نحشيه ان شاء الله، نديرو غير هكذايا جواز كيما نقولوا. voilà ونحيلو هذه هكا هكذا هكذا. voilà هكذايا هكذا تتنقى كامل هكذا. نعاودو نقوها كاع منا. هكذايا هكذا. بعد ما نقيتها كيما هكذا نحكم حبه تاع قارص هكا، نص تاع قارص ثم تخلاش تكحل. وهنايا هنا في وعاء صغير راني دايرة الماء ودايره القارص، ونضيف عليه مغرف تاع فرينه هكذا، نخلطها مليح باش ما يكحلكمش. هذه الفرينة ما تخليش يكحل، الفرينة والقارص ما تخليش يكحل. نقية ونوصل كيما هكذا، وهنايا نحكو كامل بالقارص هكذا باش ما يكحلش هكذا هكذا. هكذا ونخليها هنا في الفرينة. نكمل كامل القرنون تاعي كيما ندير له كيما هكذا ونخليه في الفرينة. هنا في نفس الوقت راني دايرة هنايا طاجين يسخن، درت طرف تاع دجاج، درت حبه بصل، ربيت حبه بصل، زوج سنينات تاع ثوم، نضيف لهم هنايا الزيت هكذا، نقليهم مليح. هنا نقلاهم مليح، نقلي هذا الطرف تاع الدجاج. وبعد هنا واش نضيف له؟ نضيف له حبه طوماطيش مربيه. الطوماطيش هذه تعطي بنه في الاكل، تعطي بنه رائعة في الاكل، واحسن من تاع العلب. انا تقريبا ما نطيبش بتاع العلب كامل خاطرش ماهيش صحية. هكذا هكذا. بعد نضيف هنا les épices. les épices عندي هنايا كركم، زنجبيل، كركم، عندي فلفل عكري حلو، شوية تاع زعتر، قرصة تاع قرفه، زوج وريقات تاع رند، والملح. هذا هما المكونات. اللي عندها راس الحانوت تضيف، اللي عندها فلفل كحل تضيف، les épices. اختياري كما تحبوا نتوما. خليهم يتقلوا. بعد ما تقلى الطرف تاع الدجاج تاعي، الطوماطيش و les épices وكامل والبصل والثوم. عندي القرنون هنا، نضيف القرنون. شوفوا القرنون كي درتو في الفرينة والوسط، الفرينة والقرص، شفتو قاعد لي هكاك ابيض ما تحليش، هكذا نخليه كيما هكذا هكذا. وبعد نضيف له هنايا الجلبانه، هكذا نقليها مليح. ونضيف البطاطا، خاطش البطاطا انا كيما بنتي تحب البطاطا، عرفت البطاطا على جالها. voilà نقطعها كيما هكذايا هكذا، خاطش القرنون يطيب بالخف، ماهوش عاصي، طري. voilà نضيف هنايا عندي قزبر هكذا، قزبر ولا معدنوس اللي عندك هكذا. هكذا ونمرق بالماء. voilà voilà نغطيه ونخليه يطيب. هذا هو الطبق تاعنا تاع القرنون بالجلبانه، مرقه حمراء. بعد ما وجد شوفوا كيفاش جا، والله لا جي شهي، جا علامة. شفتوا كي البرد. هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ال j'aime وال partage واشتراك في القناة لكي يصلهم كل ما هو جديد. voilà نلتقي في الفيديو المقبل بإذن الله تعالى، مع ألف سلامة.